الحمد لله الذي شرع فأحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله الأكرم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله سبحانه والتزموا حدوده عز شأنه، تفوزوا وتفلحوا بكل مغنم. أيها المسلمون، إن أحكام الإسلام قد أولت الحياة الزوجية بكل عناية وبأمن الأحكام وفق أسس تحفظ المصالح للأسرة وتدرأ عنها الفساد مآلات الفساد وأسباب الشرور. ومن منظومة هذه الأحكام ما شرع من مبادئ تعالج ما يعتري تلك الحياة مما يفقدها المصالح المشروعة ويحدد الأهداف المنشودة. فحينئذ شرع الطلاق متى استعصت الخلافات عن الحلول، وأصبح الفراق هو المخرج لدفع الضرر والإضرار. الطلاق في الإسلام لا يلجأ إليه إلا إذا استعصى النزاع عن العلاج وتعذر رأب الصدع. قال تعالى: وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن رضي منها خلقا، إن كره منها خلقا رضي آخر. أخرجه مسلم.